قالت ربي ورب أبيك هو الله. بسم الله والحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله. في إسرائه عليه الصلاة والسلام شم رائحة طيبة من قبر، وكان هذا قبر ماشطة بنت فرعون، يعني التي كانت تمشط شعر بنت فرعون، وكانت مسلمة مؤمنة صالحة. وجاء في قصتها أنها بينما كانت تمشط رأس بنت فرعون سقط المشط من يدها، فتناولت وهي تقول: بسم الله. فسألتها بنت فرعون: أولك رب إله غير أبي؟ لأن فرعون كان يقول للناس والعياذ بالله: أنا ربكم الأعلى، وكان يقول: ما علمت لكم من إله غيري. فقالت الماشطة المسلمة: نعم، ربي ورب أبيك هو الله. فقالت: أأخبر أبي بذلك؟ فقالت: أخبريه. فأخبرت أباها، فطلب منها الرجوع عن دينها الإسلام فأبت، فحمى لها ماء حتى صار شديد الحرارة، فألقى فيه أولادها واحدا بعد واحد. فلما بلغ الدور إلى طفل كانت ترضعه بكت، فأيدها الله بكرامة وأنطق الرضيع فكلمها طفلها، الطفل الرضيع، قبل أن يرميه فرعون في ذلك الماء المغلى. قال: يا أماه اصبري، فإن عذاب الآخرة أشد من عذاب الدنيا، فلا تتقاعسي فإنك على حق. فتجالدت، فرمى فرعون الطفل. فلما جاء دورها قالت لفرعون: لي عندك طلب، أن تجمع العظام وتدفنها. فقال: لك ذلك، وألقاها حية في الماء، فماتت شهيدة رحمها الله هي وأولادها. ثم لما كان النبي عليه الصلاة والسلام في الإسراء أكرمها الله، فانبعثت من قبرها الرائحة الطيبة، فشمها رسول الله صلى الله عليه وسلم.